السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما والناس العزاز عليكم. اليوم اخواتي جيتكم تاني بواحد الفيديو تا هو زوين بزاف، تا هو اللي هكا باش نوفر شويه في المصروف وباش تحضيرات المسبقه. هو اخواتي واحد ثلاثه الوصفات تا هما زوينين بزاف بزاف. وتنقول لكم اخواتي الحاجه اللي تخلوا ولا اللي تجمدوا ماشي تمشيو تشروها هي غاليه الا كان الثمن ديالها مناسب. الا ما كانش الثمن ديالها مناسب من الاحسن نشريها طريه وناكلها طريه. هذه نصيحه ديما تنقولها لكم، ما نمشيوش نشريو دابا مطيشه غاليه باش نديروها نجمدوها ولا باش نديروها لا. الا كان الثمن ناقص، واخا ما كانش الثمن ناقص نشريو اخواتي وناكلو. علاش ما قدينا؟ هذا هو اللي كان. اليوم ثلاثه الوصفات اخواتي: الحامض مخلل، مطيشه يعني حتى هي ديال الحريره، والقرعه حتى هي غادي نجمدوها باش نديرو الشربات في رمضان الى حيانا الله بحول الله. هنا اخواتي اول حاجه غندوزو الحامض. هنا عندي 1 كيلو ديال الحامض اللي انا غسلته مزيان. اول حاجه بيدتو في الماء، غسلته مزيان بكربونات الصوديوم وشويه ديال الملح وغسلته مزيان، ودرت واحد شويه ديال الخل في الماء وخليته فيه بات واحد القطرات ماشي بزاف. كنحيدو ليه هذيك النباته، كنحيدو كلشي اللي كان شي تراب والشوائب كنغسلوه مزيان مزيان. واخا هاد الخل هاد الحامض غادا نملحو، وانما نغسلو مزيان. هاد الحوامض هادو راهم تكون فيهم يعني المربدات والادويه بزاف. وناخذ الحامض هكا يكون نقي ويكون جديد، ما ناخذوش الحامض اللي بغينا نخلو الحامض ما يكونش حامض يعني شويه ضارب واحد السيمانه. عندنا واحد القنينه هي كيما شفتوا معقمه، والملح. هادو هما هنا اخواتي كنقسم الحامضه على 4. هنا انا غادي يغلبني الموس وغادي نقسم على 2. هذيك راه خطا درت. ديروا وحده مع الموس، خليو الحامضه قسموها على 2 وخليوها مسدوده من التحت، قسموها عاود على 4 وخليوها مسدوده. هنا انا راه الموس غلبني يعني شمتني الموس. كنعمرو بالملح وكنديرو في ديك القنينه. هاد القضيه راه سبق اليوم مشاركه معكم، وانما كيتزادوا معنا اخوات جداد وسميتو كاين اللي يعني يلاه دخلوا القناه. لهذا اخواتي نزلت معكم هاد الوصفه اللي انا كنت محضره قلت راه هو نشاركو مع الاخوات اللي هما جداد واللي شايفينه راهم عارفين هاد الوصفه هادي راه معروفه. بدون قطره ماء، حامض اخواتي كيجي معسل. هذا هو الحامض المعسل، كيدور العام كيعود معسل، يعني ما كنضيفوش فيه نهائيا الماء. كنحفلحو الحامض على 4 كيما شفتو، كنعمرو بالملح. كانت الحامضه كبيره كنديرو فيها 2 معالق حتى 3، كانت الحامضه صغيره كنديرو فيها يعني 2 معالق. حامضه كبيره كنديرو فيها حتى 4. الا كانت حامضه كبيره شفتو الحامض ما مقادش، كنديرو 2 معالق من هنا و2 معالق من هنا هكا حتى كتعمر. وكندخلو في القنينه اخواتي الحامض ديالنا وكنضغطو عليه باش يطلق داك الماء ديالو. هي فاش غادي يطيب لنا الحامض. هانتوما لاحظوا هاد الحامض راه واخا يبقى عندكم حتى عامين. هانتوما كنهبط في القنينه وكنضغط، ما تخموش واخا تعواج ولا. هذاك هو اللي بغينا حنا، كتطلق داك الماء ديالها باش كطيب هي وديك القشره ديالها. هنا اخواتي انا درت 2 كيلو كاملين شاطت دي حامضه، غادي نخليها حتى الغدا ان شاء الله. هاجي غنخلي هاد الحامضه حتى الغدا. غدا غادي يصبح هابط. غادي نسد عليه ندير ليه السلوفان وندير الغطا ديال القنينه ديالي ونسد عليه اخواتي حتى الغدا. غدا غادي الحامض بحال كيدبل وكينزل، غادي نزيد حتى هاديك. المهم هذا درتو بالنهار قبل. غدا ان شاء الله غنتلاقاو باش غنشوفوا هذا الحامض شحال غادي يهبط. هانتوما هذا النهار الثاني، لاحظوا معايا شوفوا الحامض كيفاش دبال وهبط. الحامضه اللي شاطت معايا غنقسمها اخواتي، هذه غنضطر نقسمها على 2 اللي ما غاديش تجيني صينه. نعمرو بالملح قد ما نتوما تغطوا بالحامض وعمرتو قد ما داك السوق اللي كيطلق الحامض كيطلع داك الماء ديالو كيطلع الفوق باش كيطيب. لا غادي تجيني مزيان هي هذيك. هانتوما لاحظوا شفتو جات هي هذيك حدو قدو. صافي هذا اخواتي غنسدو عليه. شوفوا راه الماء طلع ديالو، يعني غادي يطلع. هنا غندير السلوفان هكا وغادي نسد مزيان ونخلطو هكا باش تذوب ديك الماء. شوفوا شحال تاع السوق طلق. هانتوما لاحظوا هادو راه 2 كيلو تاع الحامض. غنحيدو هاد البلاستيك هادي صافي، حنا مبقيناش دابا نحلو ان شاء الله من هنا لواحد العام الا حيانا الله. انا عندي الحامض مصير
وصافي. وكنديروا اخواتي في واحد المكان مظلم وكنخليوها حتى كطيب. ودابا غادي ندوزو اخواتي نحضروا مطيشه. هنا عندي طوماط سوريج اللي هي اللي لقيت دابا الثمن بيني وبينكم الثمن مناسب، طيبه شويه يعني ديال الحريره. هنا انا خديت نديروا الحريره، نديروا البيتزا، نديروا المهم انا ما مسمت حتى بحاجه نقدر ندير منها حتى في الحريره الا دعتني الضروره. هنا عندي اخواتي 3 كيلو ديال الطوماط السوريج اللي انا غسلتهم مزيان حتى هما، وغادي ندخلهم للفرن. هنا بعد ما دخلتهم للفرن تقريبا واحد 25 دقيقه غنجيب هاد الطحانه اليدويه. بغيت نطحنو في الخلاط الكهربائي طحنو، ولكن ما كيخليش اللون ديال المطيشه كيف ما كنبغيو حنا. غنجيب هاد الماكينه ديال المطيشه كي راه ديال المطيشه معروفه بالمطيشه، وغادي نطحن بهاد اليدويه اخواتي الصلصه ديالي. هنا بعد ما طحنت اخواتي كلشي هانتوما لاحظوا، غادي نديها تطلع فيها الغليه، غير طلع الغليه صافي تقريبا 2 دقائق ونحيدها. هنا عندي القراعي معقمين، شفتوا اخواتي رانا عقمتهم. واش درت واحد المقطع ولكن ما لقيتوش، ما عرفتش كثرت المقاطع وكثرت الفيديوهات كتدوخي. صافي الصلصه سخونه يعني من فوق البوطه، كنعمر القنينات ديالي اللي انا عقمت هما والغلايق. تقام اخواتي كندير واحد الطنجره وكنديروا فيها الماء تيغلي، كنديروا فيه القراعي وكنخليهم واحد 10 دقائق، وكندير واحد القطرات من الخل باش القراعي ما يشهبوش لينا، ما يتبدلش اللون ديالهم. هنا تاني القرعه سخونه سخونه راه ما تقدريش تقيسيها، كنسدوها بسرعه. قرعه معقمه والغطا معقم، وغادي اخواتي نقلبوها، كنحطوها هكا نتوما لاحظوا. عفوا سمحوا لي. غنزيد نعمر الثانيه نفس الشيء وهي سخونه، ونسدو مزيان وكنقلبو. هنا بعد عقب ما عمرتهم كاملين اخواتي غنجيب واحد عندي هاد البواطه هادي غندير فيها واحد المنديل هكا، وغادي نحطهم كلهم مقلوبين ونغطيهم ونخليهم حتى الغدا ان شاء الله لحيانا الله. غادي نغطي عليهم ونخليهم اخواتي حتى الغدا ان شاء الله. ملي يبردوا كنديرهم في واحد البلاكار يكون مظلم ونخليهم، ولا حلينا من بعد شي قنينه خدينا منها بقات فيه شي حاجه كنديروها في الثلاجه استعملناها كامله داكشي اللي بغينا. هنا اخواتي انا عندي واحد القرعه راه كنت جبتها صينه درت منها يعني جبتها هكا على حساب باش القرعه يعني الثمن ديالها مناسب. درت منها كسكسو، وهذا النص بغيت نحتفظ به باش نعود ان شاء الله نديرو في الشربات وفي يعني هكا الا بغينا نديرو شي حاجه ديال بالخضر. هنا غادي نحيد ليها هاد الراس وغادي نقشرها. واحد القرعيه يا سلام جبتها درت منها الكسكسو، راه شفت التفايه اللي حطيت راها منها طات منها داك الطريب درت منه التفايه صافي. هنا راه جبت تقريبا باورو الكيلو بحال نقولوا 1000 فرنك، ما عرفتش القرعه ديال بعضكم نتوما شحال كدير في المغرب. جبناها هكا صينه باورو الكيلو فيها 5 كيلو. هنا غندوز اخواتي نقطعها ونقشرها. انا غسلتها كنغسلوها وهي باقا ما يعني ما قطعناهاش، ملي كنقطعوها ما نغسلوهاش صافي. هنا غادي نقشر القرعه ديالي كما لاحظتوا نقطع طريفات. واحد الحاجه تانية للاخوات والمبتدئات، هاد الخضره ولا هاد القرعه اللي غنجمدو ملي كنبغيو نطيبو بها ما كنخليوهاش تكون جايله، كنجبدوها مجمده ديريكت نديروها في الكوكوط ولا في الطنجره ولا فاش ما حنا بغينا نصاوبوها. انا كندير بها الشربات يعني فيه بالخضر كتجي زوينه، يعني شي حاجه اللي هي القرعه نتوما عارفين هذا الوقت ديالها والفصل ديالها والشربات ديالها كيجيو زوينين. اي شربه درتي تلوحي بها طريفه تاع القرعه كتجي زوينه صافي. هنا غادي ندوز اخواتي نقطع هكا كلها مكعبات صغار. وعندي هذا البلاستيك هذا فاش هاد الحاجه الحوايج اللي جمدوا اخواتي ديما خذوا البلاستيك اللي خاص بالتجميد ومعمره مستعمل. هذه هي نصيحه، ما تستعملوش البلاستيك اللي يكون عندكم يعني مثلا تقديتوا فيه الخضره، ولا ما تشريوش خضره غاليه وتجمدوا تستقرموا على البلاستيك او تقتصوا على البلاستيك. خذوا اخواتي البلاستيك يعني راه شي حاجه اللي غادا ندخلوها الكروشنا وشي حاجه اللي غادا ناكلوها. البلاستيك ماشي ما نقتصوش عليه، ديما خذوا البلاستيك يكون من جوده عاليه وخاص بالمجمد.
هنا غادا نعمرهم اخواتي كلهم، عمرتهم كلهم. يعني انا هنا عطاوني تقريبا هذيك القرعه عطاتني 5 البلاستيكات اللي انا ضفت او درت. نقدر هاد البلاستيكه ما نديرهاش كامله، ماشي انا غادي فين ما نجبد البلاستيكه نديرها كامله، غير بغيت ندير غير الشوربه خاصه بالقرعه، ولكن انا عمري ما ندير شوربه بالقرعه. يا ندير القرعه والبطاطا، يا القرعه والخضر، اي خضره يعني كتلوحي طريفات ديال القرعه منها. غير حاجه ما طيب ما تخليوهاش اخواتي تكون جايله، ما تجبدوهاش وتحطوها وتخليوها وعاد تعقبوا طيبوها، راه صافي غادي تفقد المفعول ديالها، ما تبقى فيها حتى شي حاجه زوينه. هذه نصيحه هي. وصافي كنضغطوا على البلاستيك ديالنا مزيان، كنخرجوا منه الهواء، كنسدو بحال تعود مسدود، يعني متبقاش فيه النفس. من الاحسن نديروا هذه الطريقه هذه في السدان، ما تخليوش النفس فيه، هكا ضغطوا مزيان وعاد سدوه. وكان اخواتي كان هادو هما الوصفه ديالنا ديال اليوم، نتمنى يعجبكم من الاستحسان ديالكم. شكرا لكم كاملين، ما تبخلوش علينا بلايك وتعليق فضلا وليس امرا.